هلا والله. Hi. اعطيك خبر حلو حلو نار. ايه؟ طلعت لك فيزا السعودية. لا. إيه. لا، عن شو عم تحكي؟ والله والله بتروحين جدة. لا. والله إيه والله. الحمد لله. كانت امبارح عطلانة. كنت عم اقول لك انا حاسه انه ما رح تطلع لي المشكلة انه سفرتنا بكرة، فهمتي؟ يعني على اخر لحظة قالوا لنا باقي لس اقل من 12، اقل من 12 ساعة. لا. يعني shit. يعني نحن انا بكره بالمطار، انا بكره بالسعودية. Shit، انا ما shit. شو؟ انا ما انا شو، انا ما بعرف شو بدي، شو برد شوب، مش ما عندي كتاب، ما عندي شيء. كلنا بجدة، اهل جدة احكوا لنا. لحظة لحظة برسل لك location. لفة على المكان. هذا واقع مش animation، يعني تطلع انت فنان. ايوه. ملابسي كلها من يورو. ايوه. بتعامل بالدرهم مش يورو. ايوه. كاشخ ولابس ستايلي والكل يبون معي فوتو. جهز نفسك يا غالي لان اليوم جوي عالي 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 عالي. يلا DJ DJ يلا DJ ضيجة. كاشخ.